ce qui permet donc au gestionnaire d'évaluer l'apport de chaque produit à la rentabilité globale de l'entreprise. Donc, mais cette méthode ne permet pas de déterminer un coût de revient unitaire stable pour pouvoir fixer le prix de vente en agissant sur le coût de revient. Or, les dirigeants de l'entreprise ont besoin de connaître le coût de revient pour pouvoir fixer un prix de vente stable au moins dans le court terme. Là, voilà. Or, les dirigeants de l'entreprise ont besoin de connaître le coût de revient pour pouvoir fixer un prix de vente stable. La variété du coût variable. Le coût de revient. Le coût de revient unitaire varie en fonction du niveau d'activité. Cette variation trouve son origine au niveau du charge fixe. Il faut donc éliminer l'influence du niveau d'activité sur le coût de revient et sur le prix de vente par l'imputation du coût de revient à un montant de charge ou revient à un montant de charge fixe adapté au niveau d'activité. L'imputation rationnelle des charges fixes pratique. Principe. Coefficient uniforme, coefficient non uniforme. Donc, principe de la méthode, activité normale et activité réelle. Toute activité doit avoir une unité de mesure qui peut être l'unité produite et vendue pour les biens matériels ou le montant de la vente pour les biens immatériels des services. Les biens. L'activité normale est une activité théorique qui doit être déterminée préalablement à la production. Bien souvent, elle est obtenue en effectuant la moyenne mensuelle des activités réalisées. Activité normale, je peux les dire, كيف calculer لكم réalisé au cours de la période de référence. Activité normale هي شحال عندك لا كاباسيتي دو برودكسيون، دونك شحال بغيتي تنتج 100000 تقدر تفوتها، تقدر تكون اقل من 100000. هذا هو اللي تيقصدوا بها لاكتيفيتي ريال. لاكتيفيتي ريال هي لاكتيفيتي نورمال، انت تكون عارفها. لاكتيفيتي نورمال تقول انا لا كاباسيتي كنشوف عندنا في القرايه ديالو تيقول لك انا ديما تيجي في المعدل 7. الا جا فوق من 7 مزيان راه اجتهد وزاد، الا كان اقل من 7 راه بدا تيتكاسل. دونك هنا تبقى تقارن مع انت في النورمال ديالك ها شحال في الكاباسيتي ديالك، شحال كاين سكون ابل لا كاباسيتي دو برودكسيون. الناس اللي تقراو جيستيون دو برودكسيون تعرفوها. دونك هنا شحال الفيزيون ديالي، شحال يمكن يخرج من طاوله، شحال يمكن ينتج من طاوله، شحال يمكن ندير انا من كونسيوم، شحال يمكن نخترع من بيسي، يعني على حسب لي ماشين ديالي وديال العامله اللي كاين والسوايع ديال العمل وهذا بزاف ديال هذوك الاعتبارات كاملين. عندي واحد الجهد، عندي واحد المقدوره ما يمكنش نفوتها. الا فتها راه درت السوايع، زدت في المجهود. ولكن عندي انا واحد لاكتيفيتي نورمال ديالي، ما الا فت منها راه اجتهدت باش فت. ولكن الجهد ديالي اللي معروف من بعد 10 سنين 15 عام راه معروف انا شحال يمكن ننتج. فوقاش يمكن تزيد، ما تنهضرش على لو كا بانك انت دير ليكستونسيون، يعني تزيد في التوسع ديال الشركه وتزيد لي ماشين، لا، بهذاك الشيء اللي عندك فقط. داكشي اللي عندك انت واحد الكاباسيتي دو برودكسيون تقدر تفوتها في الاستثناءات، وتقدر تنقص عاوتاني راك بديتي تتكاسل. هذه هو اللي بغينا نقصدو بها. دونك لاكتيفيتي نورمال مع لاكتيفيتي ريال. لاكتيفيتي ريال هي داكشي اللي حققتي انت مقارنه مع داكشي اللي مولف به. دونك اما لاكتيفيتي نورمال تفوت ريال اللي ما مزياناش، ولا لاكتيفيتي نورمال اكتيفيتي ريال هي كبيره. النورمال ديالك انت هو 7 مثلا، 7 اي حاجه، 7000 درهم، 70000 درهم، 700000 درهم، المهم هادشي اللي مولف به. دونك انا 7 انا حققت يلاه 7 انا دايما هي هادي انا حققت 9. دونك انا لاغمونطاسيون ديالو تندير المقارنه، حتى تدرس ليفوليسيون ديال
الاكتيفيتي ديالك، واش انت غادي في التحسن ولا في التراجع. الاكتيفيتي ريال الاكتيفيتي كي رياليزي ايفيكتيفمون، تحققات تما par l'entreprise pendant la période d'analyse. coefficient d'imputation rationnelle، هذا الكوفيسيون هو اللي تنطلق من هذا الشيء اللي شفنا. دونك الكوفيسيون داكتيفيتي و الكوفيسيون دامبيتاسيون راسيونال ها هو تنسميوه كوفيسيون داكتيفيتي ولا تنسميوه كوفيسيون دامبيتاسيون راسيونال. هو الفرق، ولكن ملي تسمع الكوفيسيون داكتيفيتي عرفوا بانه راه تيتكلم لك على هاد هما جوج تسميات، عرض معاهم البال دوز ابليكاسيون، عرض معاهم البال حتى تيخلقوا لي مشكل بحال الشكل ديال سيدونتاليتي. سيدونتاليتي قلنا لك انا جيت قلت لك كالكولي سيدونتاليتي، مشيتي لقيتي شي دوكيمون كالكولي لي شيفر دافير كريتيك، تقول لي شنو هاد الشيفر دافير كريتيك؟ راه هو سيدونتاليتي. بوان مور، جيت قلت لك حسب لي بوان مور، ما شنو هو البوان مور؟ بوان مور هي لا دات دو سيدونتاليتي. تحدد هنايا لا دات وقعت ابارتير من كال دات l'entreprise commence à gagner. هذاك الشيء كنظن. دونك هاد التسميات ماشي تندوز تنيجليجيهم، دونك راه عندهم أهمية. باش راه طاح ليا السؤال راه هو هذا، شنو ما يقصد به. هنا بزاف ديال الناس يطيحو في هاد البياج. دونك بوان مور هو لا دات سيدونتاليتي. سيدونتاليتي هو le chiffre d'affaires critique. Il permet de déterminer si une entreprise a atteint et resté au-deçà ou au-delà de l'activité normale. إما l'activité normale إما. دونك هنا كوفيسيون في الأول لقيت 6 على 7، هنا باش قلت لكم راه ممزياناش. والكوفيسيون الثاني عندي 9 على 7. هنا في الثانية لاكتيفيتي غادي تلقاو 9 على 7 شوف غادي تلقاو 1 شي حاجة. دونك 9 مقسوم على 7 1 حققتي واحد التطور. هذا التطور تتحسب نديرو مثلا 29 1.29. نشوفو هنا البوطا هو نديرو هنا نديرو هكا 1.29 ماشي إشكال. نتوما تعرفو شنو باقي نتكلم على. بون عندي لا 6 على 7 0.5 شي حاجة 0.85 نديرو 0.86. هاد اللوطو انطلاقا من هذا الرقم تستنتج بزاف الحوايج. إلا كانت عندك 7 على 7، شنو هي 7 على 7؟ كيما انت كاين تطور لا ولا صافي متراكم بحال السيدونتاليتي وهي 1. إلا كانت فوق من 1 ها نسبة التطور زدتي ب 29%. 0.29 بوان. كانت أقل من 1 راه نقصتي ب 0.1 ناقص 0.6 تلقى بشحال نقصتي. هو الكوفيسيون علاش نحتاجو شنو الدلالة ديالو. Le coefficient d'imputation rationnelle permet d'imputer rationnellement les charges fixes réelles pour en prendre des charges fixes calculées. Voilà, charges fixes calculées ou imputées. هاد les charges fixes imputées هما اللي مهمين. ما تاخدش دابا لي charges fixes. لي charges fixes تاخد لي charges fixes ريال هما اللي عندك تيبقى عندك في تي او دي وتضربهم في هاد الكوفيسيون. وهاد الكوفيسيون شنو هو؟ قلنا هو لاكتيفيتي ريال ما تقلبش. لاكتيفيتي ريال سور نورمال هو تكون دينيماتور. هنا ممكن ندير ولا و اكتيفيتي ريال على النورمال. شنو تيبغي يقصدو بها هنايا؟ تيقول لك نتايا لا مويان، حيت هنا بحال تدقق الامور. امبيتي نديرها لي شارج فيكس، ولكن راه ماشي انا دابا عندي 10 سنين، انا بديت من 2000 واصل ل 2010. واش نتايا لاكتيفيتي ديالك ديال 2000 هو انت ميم ايجين ما زدتي فيه حتى حاجه، ما نقصتي فيه حتى حاجه. ولكن الناس تزادوا في الخبره، شحال من حاجه تدقق، شحال من حاجه
اتقنتيها، شحال من حاجه وليتي تعرف ديرها مزيان، وليتي تعرف تشري مزيان، دابا سميتو لي بروموسيون، تتعرف الفورنيسور اللي مزيانه، وليتي تقلع عندك وليتي تضبطهم، بزاف د الامور وليتي تحسنات. هذه اللي كنتي تخدم بيان سور. ما بقيتي كيما تنظنش نمشيو على يبقى صابل ماشي ديك لوان. هادشي علاش تناخدو بعين الاعتبار هي لابيتاسيون. دونك لي شارج فيكس تناخد الكوفيسيون اللي تيقول لي فوالا واش نقصتي في الاجتهاد ديالك في المعدل ديالك، واش بقيتي كيما انت ولا زدتي، وهذاك راه تيلعب على دونك لي شارج فيكس اللي تيضربوا في هاد لوطو اوتوماتيكمون تيكون كيتبدل لي شارج فيكس امبيتي. النتيجه ديال هاد الضرب هذا هو عنده دلاله كتاخذ بعين الاعتبار الناتج ديال لاكتيفيتي ديال على لاكتيفيتي نورمال. ديفيرونس دامبيتاسيون راسيونيل. ديفيرونس دامبيتاسيون moins les charges fixes réelles, moins les charges fixes imputées. 3 cas. Donc إذا كان لي شارج فيكس هما كبار عندي لي شارج فيكس ريال ناقص لي شارج فيكس امبيتي. لي شارج فيكس ريال فوالو واحد. دونك أنا امبيتي غندير مثلا نقص من لي شارج فيكس ريال coefficient la fois l'activité réelle على l'activité normale. دونك هاد ليكزومبل غادي يوضح لي داكشي كامل اللي كنتكلمو عليه. دونك اون انتربريز فابريك ان برودوي باي بور لوكال لي دوني سون لي سويفونت و انا سبات نكمل معكم لا سيتي ديال شويه. دونك الا كان لي شارج فيكس ريال كبر من لي شارج فيكس امبيتي عندي مان سوز اكتيفيتي، انا نقص في الاكتيفيتي ديالي سي بون. دونك ريال موان لي شارج فيكس امبيتي تما خديت بعين الاعتبار هاد كوفيسيون. إذا كان العكس بون إذا كانت إيكال دونك عندي لا دونك لا شارج فيكس ستعطي كوم ريزولتا بوزيتيف، لا شارج فيكس امبيتي ريزولتا نيجاتيف، لا ديفيرونس دامبيتاسيون إيكال زيرو. À la production, donc une entreprise fabrique un produit P pour lequel les bonus sont les suivantes pour le premier trimestre 2012. L'activité a été augmentation en février, augmentation en mars. شحال كانت زادت ب1000 شارج فاريال 120 دونك فاريال زيرو. دونك هنا خصني واحد الريفيرونس لي شارج فيكس هما فيكس. خصني واحد الريفيرونس نقدر ناخد هاد جونفي هو كوم ريفيرونس نشوفو الكوزيتي ساشون كو لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز اي دو 400 unité. هذاك لا ها لاكتيفيتي نورمال هي هادي كان ممكن تكون هادي. المهم خداوهم هادي ماشي تكون ضروري ريفيرونس. ها لاكتيفيتي نورمال المهم فاش الشركه تنتج 4000 unité 4000 كيلوغرام 4000 لترو 4000 كوستيم 4000 طوموبيل جو سي با ميليتير ما عرفنا المسائل اللي نقوم كل شاك فوا. ها نورمال ها لاكتيفيتي نورمال ها والاخرين شحال يكون لاكتيفيتي ريال ها لاكتيفيتي ريال. هنا حققت النورمال ولكن هنا راه نقصت هنا راه زدت لاكتيفيتي ريال هنايا 5000 كبر من مزيان. كوفيسيون تا هو عنده دلاله. كوفيسيون كنحسبو كوفيسيون في جونفي سي جونفي كوم سا هو قلنا لاكتيفيتي ريال ديال جونفي
l'activité normale. l'indice بغيت تزيدو مشكلة ما ديروش. دونك شنو عندي هنايا لاكتيفيتي ريال عندي هي 3000 لا على 4000 هي 3 على 4 غتكون زيرو يكون شي حاجة 0.75 قسم 0.25 قسم 25%. الأخرى أو 1 فاصلة شي حاجة سي هي 5 على 4 5000 على 4000 يعطيكم 5 على 4 تختزل بالألف 1.25 هنا العكس ديال الأخرى زيد 25% الربع هذه ماشي. Calculer le coût de revient global et unitaire ainsi que le coût variable et le coût fixe unitaire avant et après l'imputation rationnelle des charges fixes. هادو كنا شفناهم نمر عليهم بسرعة. Donc la première question, effectuer des constats en ce qui concerne l'évolution du coût. نشوفوهم calculer les différences d'imputation, représenter graphiquement l'évolution des coûts. Avant imputation rationnelle, les charges. Voilà. Production, voilà. Coût de revient global. Donc là, comme la production. Donc là, on constate que le nombre, voilà, coût de revient. coût de revient تذكرنا la méthode du coût complet. méthode. donc تناخذ بعين الاعتبار الشارج كامل. coût complet. donc l'ensemble des charges variables, fixes, directes, indirectes كلشي مجموع. هنايا عندي مقصود دونك المجموع ديالو 210,000 هنا 250,000 وهنا دونك بغيت نلقى لكم شي صيغة هنايا فوالا تيكال أنا نورمالمون دونك معنيناش فوالا هنا المجموع كذلك 290,000. coût de revient unitaire. coût de revient unitaire تنقسم le coût de revient global ولا total نقسمها global كان total نزيدو global على l'unité unité produite production voilà unité produite voilà 210 تقسم على 3000 باينة 210,000 210 على 70 250 مقسومة بلس 0.5 على 250 250 divisé par 4 4000 plus 0.5
على 592,000 على 5000 تلقاو 850. هنا كو فاريابل يونيتير هي الخاصية اللي كنا شفنا على لي شارج فاريابل مع لي شارج فيكس. يونيتير تقدر هذا تولي فيكس ولا تولي فاريابل. عادي ماشي، عندي 120,000 نقسمها 3000. هنا ندير لكم العلاقة لي شارج فاريابل unité produite. هنا تناخد لونسومبل دي شارج والكود هو ديال جلوبال. هنا تناخد فقط غير اليمون باغ اليمون. 120 نقسمها 3000 عطينا 40. ايوا نجربو 120,000 في الكالكيل باش ندير لكم واخا قبيله رانا باش نطول بلا في التيوري. التيوري ما غاديش يوضح لكم، تتكون في البراتيك باش تبين لكم بزاف ديال 40 هنا 160 على 4 ياس 4 في 4 16 راني 4 في 5 4 في 25 دونك راه اوتوماتيكمون كلهم 4 في 25 تعطيكم حتى هي 40. دونك هذا الكو انيتير، هذا الكو انيتير هو داك الكوفيسيون، هو داك اللي كنا تنلقاو طو دو، هو داك لو طو دو كو فاريابل فوا كو فاريابل، وهذا تيكون كونستون هو تنسميه كوفيسيون ديريكتور. داكشي اش يعطينا الدالة خطية اصلا. هو اخر ما شفناه هو داك اخر اللي شفناه كنا شفنا داك بليس شارج فيكس ناقص. هذا هو اللي تنتكلمو عليه، هو هذاك 40 سبون، هو هذا 40 هذا الشارج فيكس يونيتير. ها هما شارج 90 مقسوم على 3 تعطيك 30. 90 مقسوم على 4 شوف هذا 22.5. 90,000 مقسوم على 22.5. وكان جاوبت على الأسئلة كاملين بطريقة مبسطة. يعني نحكي لكم ماشي شي حاجة صعيبة، كلشي واضح كلشي شوية شفناهم. دونك اللي هنا اللي يمكن شي شوية يجيكم بيزار هو واحد لونسون دي شارج سي لو كودروليان. ملي جبنا هذا راك بحال ما يدخلش معاك في التفاصيل ديال الكالكول من طابلو دو ريبارتيسيون تا جاي دونك تيعطيك لونسومبل، حيت قلت لكم هنا لونسومبل دي شارج فاريال مع فيكس راه هو الكودروليان. وهنا راه كاين ديريكت وانديريكت. دونك تيظهر لكم راه قلت لكم ماشي شفت معكم لي ميثود كاملين على ود التخربيق باش تبقاو تفهموا شنو تيوقع هنا. هاد الفاريابل فيه ديريكت وانديريكت، وهاد الفيكس فيه ديريكت وانديريكت، وكاين 4 ديال لي زيرو. عاوتاني يمكن هنا كاين دونك شارج فاريابل ديريكت وشارج فاريابل انديريكت، شارج فيكس ديريكت وشارج فيكس انديريكت. هنا 4 عندك 4 ديال لي زون عندك لي. وهنا ملي تنهضر على الكود فاريابل سكي امبورط هما لا فاريابيتي ديال الكو فاريابل فيكس. الكو ديريكت لا ميثود دي كو ديريكت انديريكت. كو سبيسيفيك تاخد le coût spécifique pour chaque produit تيبقى لي شارج كومبيان. دونك هنا كاين دي ميثود على ود هادوك هاد التقسيمات ديال لي شارج من الفاريابل ديريكت وفي الفاريابل فيكس. On constate que plus le nombre de quantités produites augmente, plus le coût de revient unitaire diminue. Voilà. ماشي في هاد الحالة كنا activité en produit en quantité ولا en valeur. هنا كان يمكن نعطيك هو الشيف دافير en montant. هذيك هي هو النيفو داكتيفيتي اللي كنت نقول لكم، النيفو داكتيفيتي مع الفوليوم داكتيفيتي. هذا هو الفوليوم داكتيفيتي. الفوليوم داكتيفيتي الفوليوم داكتيفيتي تنهضر على الكونتيتي. الفوليوم داكتيفيتي
هنا تهضر على اون كونتيتي. اون كونتيتي شحال من يونيتي درت. هنا كان يمكن يعطيك الشيفر دافير. الشيفر دافير هو تسمى النيفو داكتيفيتي. النيفو داكتيفيتي اون مونطون. كي تنقول اون فالور اش كيتسوي كونتا كيقول لنا l'activité ou en valeur. La production en valeur ou la chiffre d'affaires en valeur. Voilà. Donc on constate que plus le nombre de quantités produites augmente, on a un diminue. C'est bon à travers le temps. تمشي en diminution. Donc 70 63 58. Plus le coût de revient unitaire diminue. Cette diminution du coût de revient unitaire est expliquée par les charges fixes globales. شكون اللي عطانا هذه المسألة؟ لأن les charges fixes globales sont restées constantes malgré l'augmentation des quantités produites. Donc, on a les charges constantes. X. Voilà, c'est question mathématique. Le coût de revient unitaire est resté proportionnel aux quantités produites. Coût variable unitaire. Voilà. Par contre, on a variable unitaire, voilà, il reste sur le quantité produite par rapport au coût fixe unitaire diminue en fonction, voilà, il diminue en fonction de l'augmentation des quantités produites. On parle de l'économie d'échelle. Expliquer comme elle est واحد المرة. L'économie d'échelle. L'économie d'échelle انت تزيد في الانتاج ولكن لي شارج فيكس راه فيكس ديجا تكلمت لكم عليها. هي سكون ابل ليكونومي ديشيل. دونك من الافضل بالنسبه لك ما تبقاش شي شارج فيكس. لابونمون ديالك الكرا الماء الضوء حاول ما امكن يبقاو فيكس غتكون رابح. ولكن تكون تزيد في الانتاج. دونك تزيد في الانتاج ولكن لي شارج فيكس يبقاو فيكس. هنا تكون تربح مزيان. Les charges fixes sont réparties sur une quantité plus importante. Voilà, réparties sur une quantité plus importante. ماشي تعطينا نقصان هنايا 90000 قسمتها على 120000 فقط. كاين هنا 160000. دونك هذاك الشيء تعطيني تيبقى ينقص هذا هو الكو فيكس يونيتير. هنا 90000 غنقسم على 200000 نزيد نقص صافي. دونك هذا هو اللي تيخلي ليا دونك هادشي شاتني هاد لي ريزولطا كوم سا. لا برودكسيون désolé là c'est un نقسم على برودكسيون نقسم على 90000 غنقسم على 3000 برودكت. ولكن نزيد الانتاج غنقسم على 4000. هنا غادي نزيد الانتاج غنقسم على 5000. النوميناتور هذاك الدينوميناتور دونك غنمشي نقول تعطينا هاد لي ريزولطا كوم سا. يعني الانتاج هنا تيتزاد ولكن هذا تيبقى فيكس. يعني بحال النيميراتور هو عندك واحد سميتو فراكسيون واحد الرابور نيميراتور سيغ دينوميناتور. هاد النيميراتور تيبقى كيما هو كونستونت هي 90000 سي بون. هنايا النتيجة باش تعطيك 90000
على تعرفوا نتوما في الماط اون فوا هذا تيتزاد سبون هذاك الرابور تينقص هنايا. دونك الرابور هو عندي هو الكو فاريابل كو فيكس ميتر فيكس ميتر اون فوا بحال الفيتاس مع سميتو. دونك هنا اون فوا هذا الدينوميناتور تيتزاد كو فيكس ميتر غادي ينقص الكو فاريابل ميتر. هنا تنظن غادي توضح لكم الامور دابا مزيان. كو فاريابل ميتر شنو تيوقع بالضبط؟ كو فاريابل هو كو فاريابل ميتر بقى فيكس. علاش؟ هنايا هذا فاريابل وهذا فاريابل، هذا فاريابل وهذا فاريابل. النيميراتور بسط على المقام. إذا درت هنايا في جوج وضربت هنايا في جوج، في هذه الحالة ماشي يكون عطيتكم هاد القيمة في جوج. كانت عندك في الأول واحد على جوج، باش زدتي في النيميراتور باش زدتي في الدينوميناتور مكانش هكا ميمكنش تعطيك ميتحققش هاد 40 40 40. دونك شوفو معايا هاد الأرقام هنايا 12 12 على 3 وشوفوا معايا 16 على 4. اختزلت الأرقام حيت هذيك 16 على 4. وشوفوا معايا 20 على 5. دونك 12 على 3 تساوي 16 على 4 تساوي 20 على 5 هي 4 4 4 فيكس. الفاريابل كتمشي اون بروبورسيوناليتي، تنقول اون بروبورسيوناليتي تمشيو بالتناسب. ما سي بروبورسيونيل. لا ما كانش التناسبيه مثلا هزتي ضربتي بجوج وهنا ضربتي بثلاثه ما تعطيكش هاد المعادله اللي تنهضروا عليها. ما كاينش شرط هنايا، كاين الشرط هو هذا تاع بروبورسيوناليتي. بروبورسيوناليتي هي التناسبيه، واحد على جوج تساوي جوج على 4 تساوي. دونك تنمشيو بانا تنمشي تنضرب هنا في النيميراتور بواحد الرقم هو اللي تمشي به هنا. ما يمكنش نهضر على هادشي كامل كلشي تضرب الزاروه. L'entreprise ne peut pas fixer le prix de vente. Et qu'est-ce qu'on a fait pour le mois suivant. هنايا قلت انطلاقا من le coût de revient global، coût de revient global، coût de revient unitaire. هاد البرودوي نقيو معايا ب70 درهم لونيتي. يمكن نبيع انا لاحظوا معايا هنا هذا هو البيت القصيد. سيبون انا شويه ونسالي ان شاء الله. انا حددت هنا الكود روفيان يونيتير 70 درهم لونيتي. هذا هو لا بروبليماتيك اللي تتوقع 70 درهم لونيتي. بون يمكن نبيع ب 71 درهم 72 73 74 75 حتى ماشي سي هنا لا مارج بينيفيسيير انت يمكن تحددها. ولكن هنا شنو غادي دير دزتي الشهر الموالي دزتي في الانتاج ديال شحال غتبيع هنايا. هنا هادي هي سكونابيل اكتيفيتي نورمال. ياك فيفري خدينا هادي الاكتيفيتي نورمال. ولكن انت تتبيع ب 65 مثلا 65 درهم. هذا هو البري د فونت اللي كنتي تحدد دايما انطلاقا على قلنا هذه هي الاكتيفيتي نورمال ديالك 65. هنا رابح 2 دراهم ونص.
وقبل كنتي قصتي في الانتاج شحال لازمك تبيعها ولا تقام عليك البرودوي ب70 درهم ليميتي، شنو تزيد تصلي على عباد الله شنو ندير معاهم انا عاوتاني 850 شنو غادي دير شنو هو البري دو واش كل مره تبقى تبدلو والناس الاغلبيه تيكونوا مولفين هذا البرودوي تيشريو بواحد الثمن ماشي انت الا جيتي هكايا كل شهر تبقى تبيع بثمن تقدر تغش هنا فين تيكون الناس يحققوا الارباح فوالا نفيكسي انايا نفيكسي واحد البري وهنايا راه تكون تتزاد لك لا مارج بينيفيسيير هنا 850 ها هي ليكونومي ديال 865 راه عرفتي شحال ربحنا جوج هي 7 دراهم وكنتي شاري 2 دراهم ونص هنا انت تخسر انت مولي تتبيع ب 65 ونقيم عليك ب 70 درهم تبغي عاوتاني تاوغمونطي ما عرفتي توصل الناس انا غادي يطلع لهم بزاف ايوا اي كليون ديالك غادي يقول لك بزاف هذا كل مره كدير مثلا انت شنو عندك مزيان اما دابا هنا غادي تلقى راسك تتلعب كتفل على راسك دونك هنايا شنو غادي يبان لك غتبيع ب 65 مزيان ماشي مشكل فين تيوقع المشكل هو تنقص من الانتاج تمشي تقول للعباد لا راه عندي 75 واش تنقص تزيد 10 دراهم 10 دراهم